عليكم الاخوان، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد الخاص بلا كونطابيلتي جينيرال. هذا الفيديو اللي غادي نشوفوا فيه شابيتر جديده ديال لي بروفيزيون. دونك كيف ما كنا درنا في لي فيديو اللي قبل، كنا خدمنا الشابيتر ديال لامورتيسمون وبينا كيفاش ان لامورتيسمون هو كندرسوا بها ديبريسياسيون لا فالور ديال واحد الحاجه، وديك الحاجه طبيعه الحال خصها تكون كتميز بشروط. اول حاجه انها تكون كتنتمي لكلاس جوج. كلاس جوج هو تاع لاكتيف ايموبيليزي اكسيتيرا. دابا غادي نشوفوا البروفيزيون. اول حاجه شنو هي البروفيزيون؟ البروفيزيون بكل بساطه هي الخساره المحتمله. غادي نديروا واحد المثال باش هو هذا المثال كيفهموه كاع العاميه. مثلا حنا دابا في هذا غير مثال. شي شخص نهار واحد 2020 مشى شرا واحد التليفون. طبيعة الحال هذاك التليفون مثلا غادي يكون شراه مثلا ب 3000 درهم. داكو، حنا شرينا هذا التليفون الاخر ديال الشهر. دونك انا كنعاود حنا دايرين غير مثال. في الاخر ديال الشهر القيمه ديال هذا التليفون باش شرينا 3000 درهم فيها جوج ديال الاحتمالات، يا اما غادي تطلع او لا غادي تنزل. هنا الاخوان غادي نشونجي المثال ديال التليفون بحاجه اخرى. داكو، غادي نشونجي بالذهب مثلا. دونك بالنسبه للذهب، ملي كتشريه واحد النهار مثلا كنا شرينا 500 درهم تاع الذهب. في الاخر الشهر هذاك الذهب عنده جوج ديال الاحتمالات، يا اما يطلع الثمن ديالو يا اما ينزل الثمن ديالو. البروفيزيون هو الدراسه ديال الخساره المحتمله. دونك انايا امتى غادي نكون مهتم بهذا الكور؟ هو الا قلت واقيلا راه غادي نقص الثمن ديالو. دونك هذه هي البروفيزيون. البروفيزيون هو كتشري واحد الحاجه وكتقول غدا ولا بعدو راه ممكن ينزل الثمن ديالها. داكوغ. دونك باش نفهموا البروفيزيون ولا لي شابيتر اللي عندنا ولا كيفاش غادي نتريتيو الكور ديالنا، بروفيزيون جوج ديال الانواع. كاينه البروفيزيون بور ديبريسياسيون، كاينه بروفيزيون بور ريسك شارج. حنا دابا غادي نشوفوا غير البروفيزيون بور ديبريسياسيون. بروفيزيون بور ديبريسياسيون. دونك شنو هي ديبريسياسيون؟ طبيعة الحال راه هي ديمينيسيون. دونك هاد البروفيزيون بور ديبريسياسيون اللي غادي نقراو حنايا كتعلق بثلاثه ديال الحوايج. كتعلق بلي زيموبيليزاسيون، كتعلق ب لاكتيف سيركيلون، ولا باش نبينو اكثر بلي كريونس، وكتعلق بلي ستوك. حنا طبيعة الحال غادي نحاولوا نخدموا بزاف على لي زيموبيليزاسيون. هنا خاصنا طبيعة الحال خاصة الرابعة. دونك لي زيموبيليزاسيون دونك كنخليوها غير هنا. لي زيموبيليزاسيون كاين جوج ديال انواع. كاين دي زيموبيليزاسيون كوربوريل، كاين دي زيموبيليزاسيون انكوربوريل. سي بون. لي زيموبيليزاسيون كوربوريل انكوربوريل شنو كنقصدوا بهم؟ لي زيموبيليزاسيون كوربوريل هما الحوايج الملموسه بحال لي ماتيريال دو ترونسبور، لي موبيليي، لي باتيمون. لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل كنلقاو اكثر مثال مثلا هو الفون دو كوميرس. كاينين لي كريونس. شنو هما لي كريونس؟ هو فاش كنسلف شي واحد، دونك هذاك السلف اللي سلفتو كندير مع بالي راه ممكن ما يرجعش ليا، يعني ممكن داك السيد يقلب عليه وجهه. دونك في هذه الحاله شنو هو راه ما قلبش وجهه، انما غير كنحتمل كنقول ممكن يقلب وجهه. دونك بروفيزيون كما قلنا هي خساره محتمله، وإلا داك الشخص سلفته وقلب وجهه دونك ديك الساعه راه الفلوس اللي انا سلفته مشات، دونك ديبريسياسيون ضاعت. كاينين لي ستوك، وكاين نوع اخر. دونك هذا النوع اخر علاش ما كتبتوش؟ حيت كاين ما بين لي زيموبيليزاسيون كاين لي كريونس. كاينه بارتي منه كتنتمي لهنا، كاينه بارتي منه كتنتمي تقريبا للكلاس 3 اللي هما لي تيتر. ولي تيتر فيهم جوج ديال الانواع، كاين لي تي بي وكاين لي تي في بي. الوغ غادي كاين لي زيموبيليزاسيون، لي تيتر، لي كريونس، لي ستوك. يعني دابا البروفيزيون كتعلق بربعه ديال الحوايج. غنشوفوا كيفاش نتريتيو لي زيكريتور كونطابل بروفيزيون تاع لي زيموبيليزاسيون سواء كانوا كوربوريل سواء انكوربوريل. كيفاش غنتريتيو ديال لي تيتر، لي كريونس، لي ستوك. دونك غادي نمسح هادشي
باش دابا نجي نشرح لي زيموبيليزاسيون وتنتبهوا معايا، حيت من هنا غادي تقريبا غنبداو الكور ديالنا ان شاء الله. الاخوان عندنا دابا جوج ديال الامثله هما باش غادي تفهموا. دونك كنعاود كنذكركم انا دابا كنحاول نشرح البروفيزيون ديال لي زيموبيليزاسيون. لي زيموبيليزاسيون جوج ديال الانواع، كاين كوربورال كاين انكوربورال. المثال ديالنا شنو فيه؟ قال لك اون 2018 لا فالور اكطويل دو فون دو كوميرس هو 180,000 درهم. كما قلت لكم التمارين اللي كيتعلقوا بلي زيموبيليزاسيون انكوربوريل غالبا كتلقى ديما كيعطيك غير الفون كوميرس دو لونتربريز هي 180,000 درهم، ساشون كو لا فالور نومينال هي 200,000 درهم. اش كاين هادشي؟ واحد الفون كوميرس في 2018 لا فالور اكطويل يعني شحال ولا كيسوى، هذيك هي لا فالور اكطويل، شحال ولا كيسوى 180، مع العلم انهم هما بشحال شارينهم، ساشون كو لا فالور نومينال ولا بشحال مقيوم عليهم 200,000 درهم. المثال الثاني عاوتاني اون 2018 لا فالور اكطويل دو تيغان، دونك دون تيغان هو 200,000 درهم، دونك شحال ولا كيسوى، ساشون كو لا فالور نومينال هي 300,000 درهم. دونك ديك الارض هما راه مقيومه عليهم 300,000 درهم، ولكن مع المده ومع السوق اكسيتيرا شحال ولات كتسوى؟ ولات كتسوى 200,000 درهم. دونك انا غنخدم ليكزومبل الاول اللي ندوزو من بعد ليكزومبل الثاني ديالنا. بالنسبه ليكزومبل الاول باش كنعرف واش انا مطالب باش ندير البروفيزيون ولا لا. دونك بالنسبه للسؤال كيقول لي غير باسي لي زيكريتور نيسيسير وكيسكت. دونك القاعده اللي كيخصك دير، دونك كناخذوا دونك يعني كل بروف شنو غادي يدير في القاعده. دونك انا غندير واحد القاعده بسيطه باش تبقاو عاقلين عليها. دونك كنديروا هنا عندنا جوج تاع لي فالور، كاينه في ا، دونك في ا كنقصد بها لا فالور اكتيل، وكاينه في ان. في ان كنقصد بها لا فالور نومينال. اشنو خصنا نديرو حنا باش نعرفوا واش كاينه بروفيزيون او لا ما كايناش بروفيزيون؟ دونك القاعده كتاخذ لا فالور نومينال ناقص لا فالور اكتويل، داكور؟ لا فالور نومينال ناقص لا فالور اكتويل. الا كان الخارج موجب انتبهوا معايا، دونك هنا راه كاينه بروفيزيون. كان الخارج سالب دونك راه ما كايناش بروفيزيون. وكنعاودو بروفيزيون هي الخساره المحتمله. نطبقوا هذا الشيء. دونك لا فالور نومينال ديالنا ديال هذا التمرين ولا ديال هذا الفون كوميرس هي 200,000 درهم. لا فالور اكتويل هي 180,000 درهم. شحال غادي تعطينا؟ غادي تعطينا 20,000 درهم. دونك الريزولطا موجبه يعني انه كاينه بروفيزيون، بمعنى حنا الحاجه شريناها ب 200 ولات كتسوى 180. واش خاسرين ولا لا؟ وي خاسرين. شحال خاسرين؟ خاسرين 20. دابا هاد 20,000 درهم اللي متوقع اننا غنخسروها خاصنا نديرو ليها الجورنال. هذه هي الحاله الاولى اللي كاينه. دونك البروفيزيون الاخوان فيها ثلاثه ديال الحالات. دونك او نيفو ديال الجورنال بروفيزيون كاين ثلاثه الحالات، وهاد ثلاثه الحالات دابا كندوي بيان سور على لي زيموبيليزاسيون. الحاله الاولى هي اللي كتسمى الكونستاتاسيون، وغادي نشرح بحاجه بحاجه. كونستاتاسيون شنو كنقصدوا بالكونستاتاسيون؟ راه هو هادشي اللي درنا حنا دابا، يعني اننا البروفيزيون دابا هذه اللي حسبنا واش اول مره غنحسبها ولا ثاني مره. طبيعه الحال راه اول مره غادي نحسبها، يعني هاد 20,000 درهم واش هي اول بروفيزيون عندي او لا ثاني بروفيزيون؟ هي اول بروفيزيون. في التمارين فاش كتكون كتحسب البروفيزيون ديال شي حاجه وكنتي اول مره غتحسب لها البروفيزيون، دونك الحاله الاولى هي اللي كتسمى الكونستاتاسيون. الحاله الثانيه والثالثه جوج، كاين لوغمونطاسيون كاين ديمينيسيون. غادي نشرح هادوك حتى. المهم عافاكم عقلوا معايا غير على هاد البارتي هادي. كل بروفيزيون فيها ثلاثه الحالات، فيها باردون كاين الحاله الرابعه كنت غادي ننساها، خصنا نذكروها، هي لانيولاسيون. غادي نشرح شنو كنقصد بلانيولاسيون. دونك كاينه كونستاتاسيون، اوغمونطاسيون، ديمينيسيون اي لانيولاسيون. حنا دابا الاخوان اشنو درنا؟ يلا فقط درنا الكونستاتاسيون وقلنا اشنا هي الكونستاتاسيون. الكونستاتاسيون هي فاش كنكون كنحسب البروفيزيون اول مره. دونك هاد 20,000 درهم خاصني ندير ليها الجورنان ديالها. الجورنان ديالها طبيعه الحال غادي يكون سهل ما فيش بزاف. الاخوان الجورنال اللي غادي نديرو حنايا دابا ما عندوش علاقه لا بهاد 180 لا ب 200، عنده علاقه بداك الخارج اللي خرج لينا ديال 20,000 درهم. كيف غادي نديرو الجورنال ديال هاد 20,000 درهم؟
دونك هاد 20000 درهم سببها واحد لا سيتياسيون جرات في 2018. دونك ديما لي زيكريتور تاع البروفيزيون راه كيكونوا في الاخر تاع العام. دونك غندير 31 12 2018. سي بون. شحال هو المونطون اللي عندي؟ 20000 درهم. دونك غتكون 20000 درهم في الدي بي وغتكون واحد 20000 درهم اخرى في الكريدي. شنو هما لي كونط اللي غادي يكونوا عندنا؟ دونك هنايا غادي نكتب دي او بي بي دي dotation d'exploitation pour provision pour dépréciation des immobilisations incorporées. Donc, des immobilisations incorporées. D'accord. DEEP كتعني dotation d'exploitation. Donc dotation كاين جوج ديال الانواع. كاين dotation d'exploitation amortissement وكاين dotation d'exploitation provision. Donc هذه اللي كنديرو حنا dotation d'exploitation provision pour dépréciation des immobilisations incorporées. ولتحت شنو غادي نديرو؟ غنديرو بي بي دي provision pour dépréciation ديالاش des immobilisations. انا نسيت واحد دي بي PT, provision pour dépréciation des immobilisations incorporées. لي كونط طبيعة الحال هنا ديما هاد الكونط ديما غادي يبقى كيتعاود 61 94 هنايا 29 20. داكوغ. ليكريتور اللي درنا ديما غادي يبقى كيتعاود من ناحيه البارتي الديبي ديالو. علاش حنا درنا الكونستاتاسيون ديال البروفيزيون؟ دونك انا كندوي على الحاله الاولى. دونك الحاله الاولى الكونستاتاسيون هذا هو الجورنال ديالها، وبيان سور كناخذ الاخر ديال العام. دابا غادي ندوز للحاله الثانيه. شنو هي الحاله الثانيه؟ كيفاش غادي تكون هاد لوغمونطاسيون؟ دونك لاحظوا معايا شنو غادي ندير. غادي نحيد هاد الحساب هذا. دونك بيان سور ما تنساوش القاعده ديما في ان ناقص في ا. دونك هاد القاعده غادي نخليوها هنا حدانا. دونك لنفترض دابا اننا دزنا العام اخر en 2019. la valeur مثلا actuelle ديال فون دو كوميرس غادي تولي مثلا هي 170 ألف درهم. دونك كما كتلاحظوا معايا الإخوان هنا عندنا جوج ديال لي دات. كاين عندنا 2018 وعندنا 2019. شي نهار ترد البال وتلقى عندك جوج ديال لي دات دير في بالك عندك واحد من هاد الاحتمالات. يا إما غتكون عندك أوغمونطاسيون، يا إما غتكون ديمينيسيون، يا إما غادي تكون أنيولاسيون. كيف غادي نديرو حنايا لهاد لوغمونطاسيون ولا هاد الديمينيسيون؟ شنو غادي نديرو؟ هنا الاخوان عندنا جوج ديال السنوات. دونك خاصني نشوف بعدا البروفيزيون ديال 2018 ونمشي نشوف عاوتاني البروفيزيون ديال 2019. كيفاش غادي نشوفها؟ غادي نطبق فقط هاد القاعده هادي. دونك 2018 راه ديجا حسب لها البروفيزيون، راه هي 20000 اللي كانت خرجت لينا. سي بون. دونك هاد 20000 اللي خرجت لينا هنايا راه هي البروفيزيون ديال 2018 حنا ديجا حاسبينها. دابا خصنا نجيو ل 2019 ونشوفوا واش عندنا شي بروفيزيون. نطبق القاعده. شنو كنقصد في ان؟ في ان هي لا فالور كما قلنا، كاينه لا فالور نومينال وكاينه لا فالور اكطويل. في ان هي لا فالور نومينال. شحال هي؟ هي 200000 ناقص لا فالور اكطويل ديال داك العام. انا راه كنحسب فقط ديال 2019. شحال هي لا فالور اكطويل ديال 2019؟ هي 170. الخارج طبيعة الحال شحال غادي يكون؟ هو 30. مزيان. الخارج موجب وي. دونك عندنا بروفيزيون مزيانه. دابا شنو كدير؟ غادي تلاحظ البروفيزيون تاع 2018 مع ديال 2019 من 20 30 واش طلعنا ولا هبطنا؟ طبيعة الحال طلعنا. دونك القاعده شنو غادي دير؟ كتاخذ البروفيزيون ديال العام الاولاني ناقص البروفيزيون ديال العام الثاني. خرجت الريزولطا موجبه. عرف راه عندنا باردون هادو راه قلبتهم ما خصنيش ندير هنايا.
دونك ديما كناخد ديال اخر عام. دونك 2019 ناقص 2018 خرجت الريزلطه موجبه عندنا اوغمونطاسيون، خرجت الريزلطه سالبه عندنا ديمينيسيون. نطبقوها. فين هي البروفيزيون تاع 2019؟ هي 30000. دونك 30000 ناقص البروفيزيون تاع 2018 هي 20000. شحال كتعطينا؟ 10000. و 10000 موجبه ولا سالبه؟ موجبه. دونك راه عندنا اوغمونطاسيون ديال البروفيزيون. دونك حنا دابا في الحاله الثانيه. وكل الاخوان وكل حاله من هذه الحالات الحساب بعدا راه كيبقى هو نفسه. كل حاله من هذه الحالات عندها الجورنان ديالها. غير هنا كاين واحد لافونتاج. شنو هو الجورنان ديال الحاله الاولى بحال الجورنان ديال الحاله الثانيه. مي كيفاش البروف غادي يرد البال؟ حيت نسينا هنا الاخوان ليبيلي. شنو هو الليبيلي؟ يعني العنوان ديال هذا الجورنال. دونك هنا في الليبيلي خصنا نجيو نكتبو كونستاتاسيون دو بروفيزيون بحال هكا. كونستاتاسيون دو بروفيزيون. دونك انا كنحاول نكتب غير بالاختصار حيت ما عنديش ليسباس. كونستاتاسيون دو بروفيزيون. الوغ دابا خصني نحيد هذا الجورنال وندير الجورنال ديال الحاله الثانيه اللي هي ديال لوغمونطاسيون. دونك اش اللي غادي يتبدل في الجورنال ديال لوغمونطاسيون؟ فقط لي فالور و لا دات. يعني كاين هنا عندكم واحد لافونتاج كو الجورنال ديال لوغمونطاسيون كما قلت لكم بحالو بحال ديال ديميني، بحال ديال الكونستاتاسيون. دونك كونستاتاسيون بحال اوغمونطاسيون. اشنو غادي نديرو دابا؟ لا دات. بطبيعه الحال حنا هادشي اللي درنا بسبب واحد البروفيزيون جديده ديال 2019. دونك هنا غنديرو 31 12 2019. في 2019 في الحقيقه راه لقينا واحد البروفيزيون اللي هي ديال 30، ولكن ديما فكر واش ديك 30 قبل منها شي بروفيزيون اخرى او لا. الا كانت قبل منها انت دابا في الحاله ديال لاجيستومون. دونك هاد الجوج هادو اللي كيتسموا لاجيستومون. شنو هي لاجيستومون؟ هو كان ايفالي واش الخساره المحتمله ديالي طلعات او لا نزلات. دونك انا هنا ما كنتسوقش البروفيزيون ديال 2019، نو، كنتسوق المقارنه اللي غادي تجرى بيناتهم. يعني واش عندنا اوغمونطاسيون ولا عندنا ديمينيسيون. دونك لا فالور اللي غادي نكتب هنا هي 10000. باش نبينوا البروف هنا خصنا نجيو نكتبوا في الليبل خصنا نديرو ما ديروش لافريش. انا غير كنبين كو هادي كنعني بها اوغمونطاسيون دو بروفيزيون. الوغ الاخوان دابا دوزنا الحاله الاولى ودوزنا الحاله الثانيه. الحاله الاولى ديال الكونستاتاسيون كو فاش كيكون عندي عام واحد دات وحده. لوغمونطاسيون او لو ديمينيسيون كيكونوا عندي جوج ديال السنوات ويقدروا يكونوا حتى ثلاثه، ما عندناش مشكل. دابا دوزنا الحاله الاولى والحاله الثانيه، ندوزو دابا للحاله الثالثه. دونك غادي نشونجي، غادي نخلي نفس هادشي نفس المعطيات، ولكن غادي نشونجي طبيعه الحال لي فالور. الحاله الثالثه الاخوان شنو دارت؟ خليت كو هنا شونجيت غير الديبلاسمون ديالهم. قالك ساشون كو لا فالور نومينال ديال الفوند كوميرس طبيعه الحال هي 200000 درهم. 2018 لا فالور كانت هي 180، وفي 2019 لا فالور تاع الفوند كوميرس ولات هي 190. دونك اول ملاحظه كنلاحظ هو عندي جوج ديال السنوات. نهار تكون خدام في الكور ديال البروفيزيون وتلقى جوج ديال السنوات ثلاثه السنوات، دير في بالك راه يقدر يكون عندك يا اوغمونطاسيون يا ديمينيسيون يا انولاسيون. باش غنتاكد كتمشي كتحسب البروفيزيون تاع العام الاول ديجا حاسبينها بلا ما نعاودوها. كنا درنا 180 200 ناقص 180 عطاتنا 20. ندوزو دابا 2019 نحسبوا البروفيزيون ديالها طبيعه الحال. دونك القاعده لا فالور نومينال ناقص لا فالور اكسيون. لا فالور نومينال غتبقى هي 200,000 درهم ناقص شحال هي لا فالور اكتويل في عام 2019 ولات لينا هي 190. دونك الخارج هو 10000. واش الخارج على حسب القاعده موجب ولا سالب؟ موجب، يعني كاينه بروفيزيون. عندنا جوج ديال السنوات وي. ندوزو دابا نشوفوا واش غنلقى اوغمونطاسيون او لا ديمينيسيون. شحال هي البروفيزيون ديال 2019؟ هي 10000، والبروفيزيون ديال 2018 هي 20000. الخارج شحال هو؟ سالب. وهاد لي فالور بجوج راهم دي بروفيزيون. دونك بروفيزيون ناقص بروفيزيون راه ما كتعطينا الا بروفيزيون. البروفيزيون الا كانت موجبه كتعني اوغمونطاسيون، كانت سالبه عندنا ديمينيسيون. كيفاش نفهموا هاد الديمينيسيون؟ في 2018 كنت غنخسر 20، من 2019 وليت غادي نخسر غير 10000. يعني الخساره ديالي من 2018 ل 2019 راه نزلات. دونك هاد ناقص 10000 كتعني ديمينيسيون. ندوزو دابا للجورنال ديالها. الجورنال الاخوان تعمدت نخلي الجورنال اللي قبل طبيعه الحال نفس لا دات نفس لي فالور، مي غادي تبدل. دونك اول حاجه غنحيد هاد الانديس اللي هنايا. كيفاش غادي تبدل؟
دونك داكشي غادي نشونجي هادشي كامل باش ودونك كنعاود واحد الملاحظه كنت قلتها قبيله، كو الجورنان ديال الكونستاتاسيون مالو بحالو بحال لوغمونطاسيون، وراه حتى هنا كاين واحد لافونتاج كو الجورنان ديال الديمينيسيون كيكون بحالو بحال ديال لانوناسيون، يعني الا فهمتي غير حاله وحده البقيه كتولي سهله. كيف غنديرو حنايا دابا الجورنان ديال الديمينيسيون؟ دونك كنجيو هنايا كنكتب 71 94 باش نكتب فيها غوبريز. دونك علاش كنكتب لي كونت او غلطت في حاجه تقدر ترجعوا تفيريفيو بلي كونت. دونك غوبريز ديال اش على بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي immobilisations corporelles. باردون انكوربوريل بيسكو حنا خدامين دابا على الفون دو كوميرس. زيموبيليزاسيون انكوربوريل. لتحت شنو غادي يكون عندنا؟ باردون هنايا راه درت واحد ليغو كو هاد الكونت هذا راه كيكون هنايا. دونك بغيتي نعاود نصحح هادشي. الكتابه البغيفياسيون تاع الكونت كانت هي هذيك، دونك نكمل هادشي اللي عندي هنايا. دونك ريبريز كيفاش هنايا الوغ الاخوان لي كونت اللي كيكون عندنا في الحاله الثالثه اللي هي ديال ديمينيسيون شنو هما؟ في الدي بي دي يعني بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون انكوربوريل تسود 20 لتحت كتولي عندي 71 يعني غوبريز سور بي دي يعني بروفيزيون بور ديبريسياسيون دي زيموبيليزاسيون. كاين واحد الملاحظه هنايا هو ان في هذا الجورنال ديال الحاله الثالثه داك الكونت اللي كيكون في الكريدي في الحاله الاولى او في الحاله الثانيه هو اللي كيولي في الديبي، ولتحت كتولي عندنا برودوي، دونك ما كيبقاش عندنا شارج. دونك هذه بالنسبه للحاله الثالثه. الوغ دوزنا دابا ثلاثه ديال الحالات، دوزنا الكونستيتيسيون، دوزنا لوغمونطاسيون، دوزنا الديمينيسيون، دابا غادي نشوفوا لانولاسيون. الحاله الاخيره الاخوان بالنسبه للبروفيزيون شنو هي؟ دونك شنو كتلاحظوا عاوتاني هنا بقى عندي نفس المثال، كو عندي واحد الفوند كوميرس كيسوى 200,000 درهم، قالوا لنا في 2018 راه كانت عندنا بروفيزيون ديال 180، في 2019 قال لك لا فالور اكطويل هي 250,000 درهم. دونك 2018 كان كيسوى 180، 2019 ولا كيسوى 250. دونك عندي جوج تاع السنوات ندير في بالي كو راه يقدر يكون عندي اوغمونطاسيون ديمينيسيون انيولاسيون. الحل هو كتجي لعام 2018 كتطبق القاعده هذه في ان ناقص في ان. دونك عطاتنا بلا ما نعاودو نحسبو طبيعة الحال كو راه ديجا حاسبينها، عطاتنا 20,000 درهم. كي درنا ليها كنا خدينا 200 ناقص 180. في 2019 نطبقو القاعدة، 2019 شحال هي لا فالور نومينال؟ دونك كتبقى هي 200 ناقص لا فالور اكتويل في 2019 هي 250. الخارج طبيعة الحال ناقص 50,000 درهم. وشنو قلنا قبيله في القاعده؟ الا خرجت سالبه يعني با دو بروفيزيون. الوغ هنايا في الحاله الثانيه والحاله الثالثه كانوا بجوجهم كيكونوا عباره على دي بروفيزيون. دابا لا، وحده ماشي بروفيزيون ووحده هي لي بروفيزيون. الحل شنو هو كنجيو للحاله الاخرى اللي هي لانولاسيون. دونك شنو هي لانولاسيون؟ هو انت في 2019 لقيتي راسك ما خاسرش، انت ولات كتسوى 250 قبل ما كانت بحيث انك كنتي شاريها ب 200، دونك انت رابح. الا كنا رابحين في 2019 ما عليك غير تنسى الخساره ديال 2018. دونك هذيك القضيه ديال اننا نساو الخساره ديال 2018 يعني هي نديروا لها لانولاسيون. يا اخوان قلت لكم قبيله كو ديمينيسيون بحالو بحال لانولاسيون في الجورنال، دونك راه خليت نفس الجورنال. الحاجه الوحيده فقط اللي غادي تتبدل هما لي مونطون. المونطون اللي حنا دابا غادي نديروا ليه هنا لانولاسيون شكون هو ديال 2018 اللي كان عباره على 20,000 درهم. كاين اللي غادي يطرح واحد السؤال، كيفاش البروف يقدر يفرق بين الجورنال تاع الكونستاتاسيون لوغمونطاسيون بحيث انهم كيف كيف، وكيف غيفرق بين الجورنال تاع لانولاسيون والديمينيسيون كيف كيف؟ سهله، قلنا فقط بالليبيلي. كيفاش الليبيلي؟ سواء كتكتبها لي انت في الاول في التمرين اولا كتجي كتبينها في الليبيلي.
كيفاش كنجي هنايا الاخوان وكتجي كتكتب ليه انيولاسيون دو بروفيزيون. دونك كنحاول نلقى غير ليسباس باش نقدر انيولاسيون دو بروفيزيون. وهكا كيفهم ان هاد الجورنال راه ما عندوش علاقه بالديمينيسيون وانما بلانيولاسيون بويسكو انهم كيف كيف. دونك دابا عطيت الجورنال ديال الحالات بربعه من ناحيه البروفيزيون تاع لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل. اش اللي باقي لنا دابا تاع لي زيموبيليزاسيون كوربوريل، نفس القاعده ديال الحساب نفس كلشي. اش اللي غادي يختلف فقط هو غير هاد لي زيكريتور، هاد لي كونت هادو شنو غادي تكتب هنا. المثال الثاني ديالنا الاخوان عنده علاقه اننا بغينا ندرسو عطيني البروفيزيون. طبيعي حنا باقيين في لي زيموبيليزاسيون، يعني هادشي كله ديال كلاس جوج. ولكن مي قلنا ان لي زيموبيليزاسيون كينقسموا لجوج، كاين دي زيموبيليزاسيون كوربوريل وكاين انكوربوريل. انكوربوريل خدينا مثال تاع الفوند كوميرس، دابا غادي نشوفوا مثال ديال لي زيموبيليزاسيون كوربوريل وخدينا واحد تيران. دونك التمرين ديالنا شنو كيقول؟ قال لك كو لا فالور نومينال ديال واحد التيران هي 300,000 درهم، يعني هاد التيران هاد الارض هادي مشريه ب 300,000 درهم. مي لا فالور اكتويل في 2018 هي 200,000 درهم. حنا ما عرفناش متى تشرات، المهم تشرات شحال هذا، مي في 2018 ولات كتسوى 200,000 درهم. سهله. شحال من عام عندنا هنايا؟ عندنا عام واحد. دونك غادي ندير القاعده ديالنا اللي قلنا قبيله باش نعرفوا واش كاينه بروفيزون ولا ما كايناش بروفيزون. بطبيعه الحال اشنا هي القاعده؟ هو كناخذوا لا فالور. اش من فالور؟ واش غناخذوا لا فالور نومينال ولا اكتويل؟ طبعا كناخذوا لا فالور نومينال ناقص لا فالور اكتويل. قلنا الا كان الخارج موجب بروفيزيون، خارج سالب با دو بروفيزيون. دونك باش نعاودو نديرو تذكير هنايا با دو بروفيزيون. الوغ نطبقوا القاعده ديالنا على هذا المثال. شحال هي لا فالور نومينال؟ بطبيعه الحال هي 300,000 درهم، ولا فالور اكتويل هي 200,000 درهم. دونك الخارج هو 100,000 درهم، و100,000 درهم موجبه ولا سالبه؟ طبيعه الحال موجبه، يعني كاين عندنا واحد البروفيزيون. هي راه باينه، الحاجه شريتيها ب 300 ولات كتسوى 200، يعني عندك بروفيزيون. هاد 100,000 درهم واش ديال اول عام ولا العام الثاني ولا ديال؟ طبيعه الحال اول عام، يعني حنا في الحاله الاولى. وكنعاود نذكر كو شحال من حاله عندنا. الحاله الاولى هي الكونستاتاسيون دو بروفيزيون. وهاني باش نبين هاد الكونستاتاسيون، هو كتكون عندي سول بروفيزيون، اون سول بروفيزيون، يعني عام واحد باش نبينو اكثر. دونك الكونستاتاسيون هو كتكون عندي بروفيزيون وحده، بروفيزيون ان كنقصد بها السنه. الحاله الثانيه والثالثه والرابعه. دونك الحاله الثانيه شنو هي؟ هي لوغمونطاسيون ديال البروفيزيون. شنو هي لوغمونطاسيون تاع البروفيزيون؟ هو كتكون عندي البروفيزيون ديال ان، وكتكون عندي بروفيزيون تاع ان بلس 1. مزيان. ومني كندير لاجيستومون. شنو هي لاجيستومون؟ هو انني كندير واحد المقارنه فاش كندير بروفيزيون. دونك اسمحوا لي نبدل هنا الكولور باش يبان لكم اكثر. فاش كندير بروفيزيون ديال ان بلس 1 ياك ناقص البروفيزيون ديال ان الخارج كيكون موجب، يعني هذه هي لوغمونطاسيون. دونك هذه هي الحاله رقم جوج. الحاله رقم 3 هي فاش كيكون عندي ديمينيسيون ديال البروفيزيون. بمعنى كيكونوا عندي جوج تاع لي بروفيزيون عاوتاني. كتكون عندي بروفيزيون ديال ان يعني العام الاول، وكتكون عندي البروفيزيون ديال العام الثاني. دونك ضروري خاصهم يكونوا بجوج. ومني كنجي كندير المقارنه كو كناخذ داكشي اللي خرج ليا في العام الجديد ناقص داكشي اللي خرج ليا في العام القديم، الخارج كيكون بالموا، يعني هذه هي اللي كنقصد بها ديمينيسيون. اخر حاله الاخوان اللي هي ديال انيولاسيون ديال البروفيزيون. كيفاش لانيولاسيون تاع البروفيزيون؟ هو كتكون عندي البروفيزيون ديال ان، وهنا كيكون عندي با دو بروفيزيون بالنسبه ل n بلس 1. دونك هنا مباشره كنمشيو كنديرو انيولاسيون
ديال بروفيزيون ديال ان. دونك هادو هما 4 الحالات وهاني ديطايتهم بشكل مبسط. دونك هادو كتحطهم في بالك. من بعد راه ملي غنسالي الحاله الثانيه غادي ندير واحد الشيما باش تبقاو عاقلين عليها. كتولي غير كتشوف التمرين كتعرف راسك انت واش عندك اوغمونطاسيون ديمينيسيون، كتعرف الجورنال اللي غادي تخدم به. دونك الاخوان حنا الحاله اللي فيها دابا بويسكو عندنا عام واحد يعني حنا عندنا كونستاتاسيون. الوغ نجيو نديرو كونستاتاسيون ديال اش؟ ديال هاد 100,000 درهم. الاخوان ليكريتور اللي غادي نديرو بالنسبه للحاله الاولى قلنا كو حنا عندنا حاله تاع الكونستاتاسيون. كناخذ العام اللي انا خرجت لي فيه هاد البروفيزيون ديال 100,000 درهم اللي هو 2018 وطبيعة الحال خصني ناخذ الاخر ديال العام. دونك انا نديرو 31/12/2018. مزيان. شحال خرجت لينا؟ خرجت 100,000 درهم. سي بون. شنو هما لي كونت اللي غادي يكونوا عندنا هنا؟ عاوتاني غادي يكون بحال الحاله الاولى 61/94 وهنايا 29/30 اولا 31. كاين اللي غادي يسول هاد اللي مازال الكونت تاع الدي بي حالو ساهل. مي كاين هنا واحد الملاحظه في الحاله تاع لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل كان نفس الكونت وعاوتاني لي موبيليزاسيون كوربوريل نفس الكونت. دونك ضروري خاص يكون واحد الاختلاف. دونك بالنسبه لي زيموبيليزاسيون كوربوريل كنزيدو رقم 3. باغ كونطخ لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل كيكون رقم 2. المهم غندير الشيما وغادي نعاود نشير لهذا الشيء. دونك لي زيموبيليزاسيون كوربوريل كنديرو رقم 3 ولي زيموبيليزاسيون انكوربوريل كيكون رقم 2. كاين اللي غادي يسول كيفاش غنعرف الكونت اللي غادي نكتب هنايا. دونك انا كنعاود الكونت بعدا ديال الدي بي كيكون ديما كيتعاود، خاصك تعرف واش كوربوريل ولا انكوربوريل. ديال الكريدي شنو كدير؟ مثلا لنفترض كان عندنا ماتيريال دو ترونسبور. شنو هو الكونت تاع الماتيريال دو ترونسبور؟ 23/40. مزيان. تسول راسك هاد الماتيريال دو ترونسبور واش هو حاجه ملموسه ولا لا؟ يعني ملموسه دونك هو ايموبيليزاسيون كوربوريل. دونك الا كان عندي الكونستاتاسيون الكونت اللي غيكون هنا هو 61/93 باردون 94/3. مزيان. مي قلت لكم انا شكون الكونت اللي غادي يكون. شنو غدير؟ كتشد هذا الكونت هذا وكتمشي للرقم الثاني. دونك الرقم الاول هو 2، الرقم الثاني ما غيبقاش هو 3، غدير في بلاصتو 9 عاد غدير 3 عاد غدير 4. دونك هي باش كنعرفوا الكونت اللي غادي يكون هنايا. كيف درنا ليها؟ دونك في هاد البلاصه هادي ما بين 2 و 3 زدنا رقم 9 وكملت الارقام ديالي باش نكمل 4 ديال لي شيفر. دونك هذا غير مثال توضيحي كيفاش لي كونت اللي كنديرو هنايا. الوغ دابا نكتب المعنى ديال كل كونت بشكل عادي. الوغ بالنسبه للدي بي بطبيعه الحال غتكون دي عاوتاني او dotation d'exploitation pour provision dépréciation des immobilisations corporelles. Donc D E P D dépréciation des immobilisations corporelles. قبيله كان عندنا انكوربوريل باسكو دابا حاجه ملموسه تيغان. هنايا غادي تكون عندنا بي تي دي زيموبيليزاسيون حتى هما طبيعة الحال كوربوريل. مزيان. دابا هادشي اللي درنا عنده علاقة فقط بالحالة الأولى. وكنذكر راه كاين واحد القاسم مشترك بين الحالة الأولى والحالة الثانية، قاسم مشترك بين الحالة الثالثة والحالة الرابعة في الجورنال. دونك دابا ندوزو باش نعطي مثال على الحالة الثانية. الاخوان بالنسبة للحالة الثانية بقاو نفس المعطيات غير كيتزادني عام اخر جديد. باغ كونطخ هنا هاد السطر كان عنده فقط علاقة ب 2018. شنو المعطى الجديد اللي تزاد؟ كي قالك اون 2019 لا فالور اكطويل هي 180,000 درهم. دونك شنو غادي ندير هنا؟ غنتفكر كو عندي جوج ديال السنوات، يعني الا كانوا عندي جوج ديال السنوات فانا وحده في هذه الحالات يا اما اوغمونطاسيون يا اما ديمينيسيون يا اما انولاسيون. غادي نطبقوا القاعده ديالنا بشكل عادي بحال كيف شفنا في لي زيموبيليزاسيون انكوربوري. شنو غادي ندير؟ كان عندنا جوج ديال السنوات دونك كتجي بحال هكا في الجن في البغويون ولا فين ما فاش ما كنتي كتخدم كتجي كتكتب بروفيزيون 2018 كتجي كتكتب
بروفيزيون 2019. مزيان. 2018 راه ديجا حاسبينها هي 100. داكو. في 2019 كيخصنا نحسبوا البروفيزيون. كيف غادي نحسبها؟ غادي ناخد عاوتاني القاعده اللي هي 300,000 لا فالور اكتويل باردون لا فالور نومينال ناقص لا فالور اكتويل ناقص 180. نشوفوا الخارج شحال غادي يعطينا. طبيعة الحال الا درنا 300 ناقص 180 جو بونس غادي تعطينا 120. مزيان. ها هما دابا عندي جوج تاع بويسكو الخارج كيف داير موجب وقلنا الا كان الخارج موجب يعني عندنا بروفيزيون. ها هما عندي جوج تاع لي فالور. اشنو غادي ندير لهاد جوج تاع لي فالور؟ ناخذ البروفيزيون الجديده ناقص القديمه. شحال هي البروفيزيون الجديده؟ دونك نبينوها. دونك لا بروفيزيون ديال 2019 ناقص بروفيزيون ديال 2018 ونشوفو الا كانت بوزيتيف راه اوغمونطاسيون، كانت نيجاتيف راه ديمينيسيون. الو 120 ناقص 100 شحال كتعطي الاخوان؟ كتعطي بيان سور 20,000 درهم. 20,000 درهم موجبه يعني عندنا اوغمونطاسيون. اوغوزمون لوغمونطاسيون الجورنال ديالها بحال ديال الكونستانت، دونك نفس هادشي غادي يبقى، فقط اش اللي غادي تبدل؟ غادي تبدل لا دات. دونك هذه اول حاجه. وغادي تبدلوا لي مونطون وما نساوش اللي بيلي عفاكم حيت هو اللي كيفرق بين اش من جورنال حنا خدامين. دونك هنا ما نساوش نكتبوا 2019 وهنا نديروا 20,000 درهم. واللي بيلي كحنا راه في الحاله الثانيه. دونك كتجينا لتحت وغادي تكتب اوغمونطاسيون دو بروفيزيون. ندوزو عاوتاني للحالات. نتمنى ان الحاله الاولى والثانيه يكونوا مفهومين. الحاله الثالثه الاخوان شنو هي؟ هو عندنا عاوتاني في 2019 قالك لا فالور اكتويل ولات 250. دونك شرينا واحد التيغام 300,000 درهم. في 2018 لقيناه كيسوى 200 ولا كيسوى قلنا واقيلا غيولي كيسوى 200,000 درهم. 2019 قلنا كو غيولي كيسوى 250,000 درهم. شنو غادي نديرو؟ بما انه عندنا جوج ديال السنوات نجي نتاكد بانه راه فريمون غتكون عندي جوج تاع لي بروفيزيون. 2018 راه ديجا حاسبينها. دونك حنا درنا 300 ناقص 200 عطاتنا 100. دابا بالنسبه ل 2019 غناخذ عاوتاني لا فالور نومينال هي 300 ناقص 250. فالخارج غادي يكون هو 50. مزيان. الخارج موجب، بما انهم بجوج موجبين يعني عندي جوج تاع لي بروفيزيون. داكور. دابا غناخذ البروفيزيون الجديده هي 50 ناقص البروفيزيون القديمه اللي هي 100. الخارج طبيعة الحال هو ناقص 50 وناقص راه انديس ديال ديمينيسيون. دونك حنا دابا في الحاله 3 ديال ديمينيسيون ديال البروفيزيون. غناخذ بعدا لي مونطون. عندكم بعدا تمشيو تاخذوا المونطون هذا ولا هذا، كناخذوا الفرق بيناتهم وما كتاخذوش بالموا. الموا راه فقط عندها غير انديس ديال ديمينيسيون. دونك هنا غنديروا 50 وهنا غنديروا 50. ما تنساوش راه حنا خدامين على عام 2019. واحد الا غلط جا دار 2018 راه ما يمكنش. دونك هنا اشنو غادي نكتبو؟ غنديرو بعدا لي كونط ديالنا. الكونط اللي كان قبيله في الكريدي هو اللي كيولي في الديبي اللي هو 29 31. الكونط اللي غادي يولي هنايا هو 71 94. ونكتب لا سينيفيكاسيون ديال كل كونط. PPT des immobilisations corporelles. لتحت طبيعة الحال 71 94 كتعني reprise sur H طبيعة الحال sur PPT provision pour dépréciation. عاوتاني حتى هي دي زيموبيليزاسيون كوربوريل. اللي ما فهمتش شنو كتبت باسكو ما عنديش لي سباس فين نكتب يشوف غير لا سينيفيكاسيون ديال هاد لي كونط في البلون كونطابل. دونك دابا دوزنا الحاله الاولى والحاله الثانيه والحاله الثالثه. اش اللي بقى لينا الاخوان هو الحاله الرابعه. نفس المعطيات اش اللي غادي يتبدل في بلاصه هاد 250,000 غادي نشونجيو لا فالور. دونك غادي تولي 320.
نجي انا ندير الحساب ديالي هنايا. دونك نشونجي هاد لي فالور اللي ما غاديش نخدمو بهم، حيت باش تخدم في الحاله الثانيه والثالثه خاص يكونوا بجوج ديال لي بروفيزيون. دابا انا بحال بغيتي نفيريفي واش 2019 فيها بروفيزيون. دونك 300 ناقص شحال هي لا فالور اكطويل؟ هي 320. دونك 300 ناقص 320 هي ناقص 20. الوغ اشنو قلنا قبيله؟ الا كان بلس كاينه بروفيزيون، كان الموان با دو بروفيزيون. دونك شوفوا معايا هنا، ها هي ان فيها بروفيزيون هي 2018، ولكن في 2019 با دو بروفيزيون. دونك شنو خصني ندير؟ انيولاسيون ديال شكون؟ ديال بروفيزيون ديال ان. وشكون هي البروفيزيون ديال ان هنايا؟ راه هي 100,000 درهم. نفس الجورنال غادي يبقى، سوف كو غير لا فالور هي اللي غادي تبدل واللي بلي طبيعة الحال. دونك غادي نكتب هنايا 100,000 درهم بكل هاد البساطة. دونك هكا كنكونو دوزنا 4 ديال الحالات. دونك دابا غادي ندير واحد الشيما اللي تبقاو خدامين بها في جميع لي كور تاع البروفيزيون تاع لي زيموبيليزاسيون، سوا كوربوريل سوا انكوربوريل. الوغ الاخوان، حاولت مينيميزي دوك الحالات ب4 ورديتهم على شكل 3 ديال الحالات. شنو هما هاد 3 ديال الحالات؟ الحاله الاولى هو كتمشي كدير قاعده، ودونك باش نشير ليها كو هنا كيكون عندك عام واحد. في الحاله الثانيه والثالثه ملي كتقرا التمرين كتلقى ذاكرين لك واحد العام وذاكرين لك عام واحد اخر عاوتاني، يعني عندنا ان وعندنا ان بلس 1. دونك جوج ديال السنوات. هنا عاوتاني كيكونوا ذاكرين لك ان اي ان بلس 1. سي بون. الحاله الاولى فاش كيكون عندي عام واحد كنجي كنطبق القاعده البروفيزيون كتساوي لا فالور نومينال ناقص لا فالور اكطويل. الا خرجت لا فالور موجبه يعني راه عندنا كونستاتاسيون دو بروفيزيون. دونك هذه الاخوان هي الحاله واحد. دونك عقلوا معايا، هذه هي الحاله واحد. ملي غندوز للجورنال راه غندير الارقام واحد جوج ثلاثه. الحاله واحد هي كتكون عندي عام واحد وكنلقى البروفيزيون. الحاله الثانيه هو فاش كيكون عندي جوج ديال السنوات، كيكون عندي ان و ان بلس 1. كنمشي كنحسب البروفيزيون ديال ان وكنتاكد بان حتى العام الاخر اللي عطاوني حتى هو خرجت فيه البروفيزيون. يعني فاش كتجي كتطبق القاعده خصها تخرج موجبه. دونك من بعد كندير لاجوستومون كندير بروفيزيون تاع ان بلس 1 ناقص بروفيزيون ديال ان. دونك عقلوا معايا ديما البروفيزيون الجديده ناقص القديمه. الا خرج داكشي موجب يعني راه عندنا اوغمونطاسيون ديال البروفيزيون. خير السالب راه عندنا ديمينيسيون دو بروفيزيون. دونك هاد الحاله هادي باش نبينوها، هادي الحاله واحد، هادي الحاله جوج تيغي واحد. سي بون. هادي الحاله جوج تيغي جوج، يعني كل حاله جوج فيها جوج ديال الحالات، فيها الحاله الاولى وفيها الحاله الثانيه، ماشي ناقص كتعني تيغي. الحاله الثالثه هو كيعطيك جوج ديال السنوات، ان كتكون فيها بروفيزيون، ولكن ملي كتجي كتحسب ديال لا دات تاع ان بلس ان ما كتلقاش فيها بروفيزيون. كيفاش طبقتينا القاعده غيكون هنا خرج لك بالموان، وقلنا الا كان موان يعني با دو بروفيزيون. ديك الحاله كدير انيولاسيون دو بروفيزيون. دونك هذه هي الحاله ثلاثه. دابا انا غادي ندوز الجورنال وغنبين لكم سواء كان ايموبيليزاسيون كوربوريل سواء كان انكوربوريل كيفاش انكم ما تلفوش. الوغ الاخوان، هذا ملخص ديال الكور تاع لي بروفيزيون في البارتي الاولى ديالو اللي كتعلق بلي زيموبيليزاسيون. دونك كما كتلاحظوا هنا عندنا ثلاثه ديال الارقام، درت واحد جوج ثلاثه. واحد كنعني بها الكونستاتاسيون، دونك نشرح بحالها بحالها. بالنسبه للحاله ديال الكونستاتاسيون علاش درت جوج ديال الجورنالات؟ بويسكو ممكن يكون داك لي موبيليزاسيون ولا داك الاليمون اللي كينتمي لكلاس لي زيموبيليزاسيون يقدر يكون اليمون كوربوريل يقدر يكون انكوربوريل. باغمي لي زيليمون لي زيموبيليزاسيون انكوربوريل قلنا ممكن تلقى هنا الفون كوميرس. كوربوريل تقدر تكون ماتيريال ترونسبور باتيمون تيران يكون اللي بغا يكون. الوغ شوفوا عافاكم الاختلاف. كل اختلاف عطيني كيف في الكونت ديال الدي بي. دونك داك الكونت الرقم اللي درت بالمارو هو اللي كيختلف. ديما في الدي بي في الكونستاتاسيون كتكون 61 94. وحاجه اخرى انا درت هنا غير موديل ديال الجورنال سامبليفي بيسكو باش يقدني ليسباس باش نقدر ندير الحالات كلهم قدامكم. دونك 61 94 هنا درت رقم 3، اما هنا كتكون رقم جوج. حيت باغمي المميزات تاع البلون كونطابل شنو هو اي حاجه كتبدا برقم جوج راه هي داخله في لاكتيف ايموبيليزي، يعني ديك الحاجه ايموبيليزاسيون. الا كان الرقم الثاني ديالها هو رقم جوج راها انكوربوريل، كانت ثلاثه راها كوربوريل. دونك عقلوا عليها بحال هكا، اي حاجه كتبدا برقم جوج راها ايموبيليزاسيون. كان الرقم الثاني جوج راها انكوربوريل، كان ثلاثه راها كوربوريل. دونك هذا بالنسبه للجورنالات ديال الكونساتاسيون. القاعده راه ديجا شرحتها في البارتي اللي قبل. الحاله جوج فيها اوغمونطاسيون فيها ديمينيسيون.
وديجا بينا الفرق بين لوغمونطاسيون والديمينيسيون. بالنسبه لوغمونطاسيون هاد الجورنال الا كان كوربوريل دونك هانتوما هاد السطر كله اللي هنا عنده علاقه بليزيموبيليزاسيون كوربوريل، وهذا اللي هنا بليزيموبيليزاسيون انكوربوريل. دونك بالنسبه للكوربوريل فيه كونستاتاسيون اوغمونطاسيون ديمينيسيون انيولاسيون، انكوربوريل تو فيه كونستاتاسيون اوغمونطاسيون ديمينيسيون انيولاسيون. هادو هما لي زيكريتور. الا لاحظتوا معايا هذا وهذا كيتشابهوا، شفتوا غير كاين الفرق في الليبيلي، هذا وهذا كيتشابهوا. دونك هذا كونستاتاسيون هذا اوغمونطاسيون هذا ديمينيسيون هذا انيولاسيون. نفس الامر بالنسبه لهادو الجوج اللي كاينين لتحت. دونك اللي كيبقى هو انك في ليكزام ولا في التمرين حسب هو الاول، ودير في بالك عندك عام واحد عرف راه تكون عندك كونستاتاسيون، عندك عامين راه تقدر تكون اوغمونطاسيون ديمينيسيون، تقدر تكون انيولاسيون. وبينا بالنسبه للحاله جوج، عامين العام الاول فيه بروفيزون والاخر بروفيزون، كنطبقوا القاعده داكشي اللي شفنا قبل. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لهاد لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي يكون خاص بلي بروفيزون ديال لي كريونس، ومن بعد نديرو لي تيتر، عاد نديرو لي ستوب.